صباح السكر أحلى من البسبوسة وأخف من الهريسة لعشاق الحلويات والمزاج العالي. هنعمل النهاردة البسيمة بتكات وأسرار الحلوانية وبمقادير مظبوطة 100% بالجرام وبالكوباية. لايكات كتير وشير عشان الكل يعمل الوصفة. وما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. همشي معاكم خطوة خطوة وهوريكوا عيار الكوباية ازاي للي ما عندهمش ميزان. انا معايا 300 جرام من جوز الهند إن كان ناعم او خشن مفيش مشكلة. الكوباية دي عيارها 250 ملي زي الكوباية المعيارية بالظبط. هبتدي بقى احط فيها جوز الهند ونعايرها ونشوف ال 300 جرام قد ايه. كده انا حطيت كوبايتين ودي تالت كوباية معايا. يبقى معايا 3 كوبايات وربع من جوز الهند بيعادل 300 جرام. وجبت 100 جرام من الدقيق بيعادل كوباية إلا ربع، بس الدقيق يكون منخول لأن وزنه بالكوباية بيختلف قبل النخل أو بعد النخل. ومعايا كوباية إلا معلقة كبيرة من سميد البسبوسة بيعادل 150 جرام. واحط عليهم نص كوباية من السكر بيعادل 125 جرام، ورشة ملح صغيرة بيعادل ربع معلقة، وكيسين من الفانيليا بيعادل 4 جرام. هنقلب كل المواد الجافة مع بعضها، بس بصراحة المعلقة مش هتنفع معايا. هبتدي استخدم ايديا كده، هتتحكمي ان كل المواد الجافة هتتقلب مع بعضها وتختلط بالشكل ده. الطبق كان صغير، جبت طبق كبير وحطيت فيه المواد الجافة واديته تقليبة كده وهركنه على جنب. وندخل على الخطوة اللي بعد كده. معايا 80 جرام من السمنة بيعادل تلت كوباية. أنا بصراحة كان عندي معلقتين من السمنة الفلاحي على سمنة عادية. وهضيف عليه 150 جرام من عسل الكلوكوز، وبديله الشربات التقيل بتاع الكنافة أو عسل النحل، بس كده هتكون مسكرة معاكي. ونيجي للسوائل، معايا 150 ملي من المية، مية من الحنفية عادية بيعادل كوباية إلا ربع. لو حابة تستبدليها بالحليب مفيش مشكلة، بس الأفضل المية. نرفع الطاسة على النار ويدوب ندفي الخليط بس عشان العسل الجلوكوز يفك معانا والسمنة تسيح. اوعي تسخنيهم. انزل بالخليط على المواد الجافة وبستهم حلو قوي. عجينة البسيمة بتكون مرملة، لا طرية زي البسبوسة ولا ناشفة زي الهريسة. بنقلبها تقليب خفيف بطراطيف صوابعي بالشكل ده. اوعي تعجنيها لحد المواد الجافة ما تتشرب من السوائل. شكل عجينة البسيمة بتكون مرملة بالشكل ده. ونيجي للصينية اللي هنسوي بيها البسيمة، والمقدار ده بيعمل معايا صينية مقاس 30. لو استخدمت صينية أصغر من كده البسيمة هيكون ارتفاعها عالي، يعني هتكون تخينة معاه. لكن لو عاوزة الرقة تكون خفيفة شوية ممكن تستخدمي صينية أكبر من كده. هديها دهنة حلوة قوي من السمنة زي ما انتوا شايفين، وبعد كده هجيب الخليط الرملي وافضيه في الصينية. في البداية بوزع الخليط الرملي في الصينية عشان يكون كله متساوي، وبعد كده هبتدي بقى استخدم ايديا هضغط عليه، وخلي الضغطة تكون خفيفة عشان البسيمة ما تطلعش معاكي مكتومة. ايديكي مش هتساوي السطح ويكون ناعم. انا هجيب كيسة ونجيب النشابة الصغننة اللي انتوا شايفينها دي، وهبتدي اسويها بالشكل ده. والضغطة تكون خفيفة، ما تضغطيش عليها قوي زي ما انت شايفة، والسطح هيكون ناعم معانا وزي الفل. الحروف بقى سويها بصبعك كده زي ما انت شايفة. دلوقتي هجيب بقى شوية مكسرات، وممكن تجيبي جوز الهند اللي هو ضوافر ده وتحطيه على الوش عشان المكسرات تثبت معاكي ساعة ما تشربيها بالسيرب وما تعومش على الوش. بعد ما تحطيها حطي كيسة وبالنشابة ابتدي اضغطي كده ضغطة خفيفة أو بإيديكي كده. تمام يا قلبي. ندخل بقى على طريقة التسوية. بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا، وبتظبطي درجة الحرارة على 180 زي سوى الكيك بالظبط، أو أقل شوية 170. أول ما تلاقيها أخدت لون من الحروف ذهبي بالشكل ده ولسه وشها محتاج لون، طفي البوتاجاز وولعي الشواية وشها ياخد لون. وقت السوى قد ايه يا بسبوسة؟ ده بيختلف من فرن لفرن. هي أخدت معايا حوالي 50 دقيقة بالظبط. وأول ما تخرج من الفرن وهي سخنة الشربات بتاعها بيكون سخن، صبيه على الوش على طول. انت هتحس ان الشربات عايم على الوش، ما تقلقيش، استني شوية هتلاقيه بيتشرب. وهتلاحظوه دلوقتي انا هوريهولكوا خطوة خطوة، مش هقطع حاجة من الفيديو. قربت التليفون للصينية وحاولت ان انا اوريكوا الشربات كله اتشرب ازاي معايا ما شاء الله. دلوقتي بقى انا هغطيها بالصينية زي البسبوسة،
واسيبها ترتاح حوالي 10 دقايق وهنشوفها دلوقتي. بسم الله ما شاء الله شربت الشربات كله زي ما انتوا شايفين. دلوقتي بقى هقطعها واطلع لكم منها حتة. البسيمة لسه سخنة معايا، أنا ما سبتهاش لحد ما بردت، قلت أقطعها وأطلع حتة كده حبايبي يشوفوها. أنا ما قطعتش الصينية كلها، أنا قلت أستنى لما تبرد معايا. شايفين دايبة دوب بصراحة لأنها لسه سخنة، هي لما تبرد هتتماسك. وطلعت قطعة تانية، بس في حاجة حصلت معايا، ابني خلاني مش واخدة بالي وراح حاطط باقي الشربات على الوش لأني بيحبها مسكرة قوي. فما فيش أي مشكلة، اوعوا تعملوا الحركة دي، هي بتاخد كمية الشربات بتاعتها وبتكتفي عن كده. لأن كان باقي ربع كوباية من كمية الشربات اللي سقيت بيها البسيمة. هنقول على مقاديرنا تاني بالجرام وبالكوباية، بس ما تنسوش تحطوا لايك وتشيروا الفيديو مع حبايبكم واصحابكم، وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوا قناة بسبوسة، وما تنسوش تعليقاتكم الحلوة اللي من قلبكم اللي زي العسل. معايا 3 كوبايات وربع من جوز الهند، إن كان ناعم أو خشن مفيش مشكلة، بيعادل 300 جرام. 150 جرام من سميد البسبوسة اللي هو السمولينا، بيعادل كوباية إلا معلقة كبيرة. 125 جرام من السكر بيعادل نص كوباية. 100 جرام من الدقيق بيعادل كوباية إلا ربع. 150 ملي من المية أو الحليب بيعادل كوباية إلا ربع. 80 جرام من السمنة بيعادل تلت كوباية. 150 جرام من عسل الكلوكوز وبديله عسل النحل أو عسل الشربات التقيل بتاع الكنافة. وكيسين من الفانيليا بيعادل 4 جرام وربع معلقة صغيرة من الملح. بالنسبة للصينية اللي هتستخدميها في المقدار ده مقاس 30. لو حابة تستخدمي صينية أكبر من كده عشان حابة البسيمة يكون سمكها قليل مفيش مشكلة، لكن لو استخدمت صينية أصغر من كده سمكها هيكون تخين وهتطلع معاكي مش حلوة. درجة حرارة سوى البسيمة زي سوى الكيكة بالظبط، على 180 أو 170، نار من تحت بس. وأول ما تحسي إنها أخدت لون ذهبي من الجوانب طفي البوتاجاز، ولعي الشواية وشها ياخد لون. وأول ما تخرج من الفرن على طول مباشرة اسقيها بالشربات، الشربات بيكون سخن والبسيمة بتكون سخنة. مدة السوا قد إيه يا بسبوسة؟ هي بتختلف من فرن لفرن، معاكي من 45 دقيقة لحد 50 دقيقة. شربات البسيمة زي شربات البسبوسة بالظبط. معايا كوبايتين من السكر، عليهم كوباية من المية وعصرة ليمونة، ويغلوا على النار لمدة 5 دقايق، وال5 دقايق بيتحسبوا من وقت الغليان. لو في أي ملاحظات أو في أي أسئلة بعتولي واكتبولي في التعليقات وأنا هجاوب عليكم على طول.